والمجلس الاداره، في فرق اكيد. كيف المجلس الاداره هو ذات الجمعيه العموميه؟ اكيد في فرق، يعني حتى لو المنظور بتاعهم الباطل ففي فرق. الصراع داير، انا دخلت طوالي الامين العام يا استاذ اطلع بره التليفون الحاج بتاعي. تمام؟ ليه ما من حق احضر يا سيدي الفاضل؟ لا ما من حق احضر. دكتور حسين الرئيس اتدخل قال له خليه يا عبد الحفيظ يحضر لكن ما يتكلم. واحد يقول لي ما تحضر، واحد يحضر ما تتكلم. قلت له يا جماعه انا اصلا ما جاي عشان احضر اساسا. انا جاي اوضح لكم خلل عندك واوري لكم وماشي. انا حاضر ما تتكلم اتكلم برضه. المجلس ده بيمشي بالصوره. فرضت الا اتكلم، انا بقول لكم كلامي اللي هقوله ده وماشي. انا ما حاضر، احضر ايه؟ فرصت لهم 3 نقاط. يا جماعه نمره 1 سجل عندك في محضرك الاعتراضي نحن لم نختر ولم نعلن اعلان رسمي كجمعيه شباب السودان. عبد الحفيظ نضي قال انا ما كلمت المندوب حمدي بشير. قلت ليه؟ اوكي. اخترت حمدي بشير، وريني الخطاب اللي حمدي بشير مطالك عليه. سكت. قطع ميه ما في. حتى حمدي بشير ذاته لو وراني خطاب مكتوب ما في. ما في. اوكي؟ قلت له ده نمره 1 سجل، نمره 2 سجل، حمدي بشير ما مندوب للجمعيه. انت مش وصل لك خطاب ان احنا غيرنا المندوبين؟ قال لا يا اخي احنا لسه هندرسه ولسه ما اجتمعنا، كان هندرس. تجتمع ليه يا سيدي الفاضل يا سعاده الامين العام؟ هل انت من حقك كبرت؟ انا بنتك اختار لي العلم، جمعيه انا ارسلت لك مندوب من حق اسحبه. يا اخي في الامم المتحده انا بسحب مندوب حتى واحد ثاني. الامم المتحده بتسالني؟ ها؟ مندوب السودان في الامم المتحده، هسه الرئيس ما يشيل ويحط واحد غيره؟ ليه ما طبعا لوجي يعني قلت له عد ده نمره 2، نمره 3 جلستك دي ما جمعيه عموميه، ده دعم الاستداره. الجمعيه العموميه بتتكون من العضو الاصيل والعضو الاحتياطي. انا خلاص خلصت كلامي بمشي بعد كده. انا عارف المساله بايظه. جماعه كلموا يقنعوا الحضور جهابذه القانون ان العضو الاحتياطي في المجلس الاعلى ليس له حق التصويت. فصل في الكيان بتاع المجلس الاعلى عباره عن عضو اساسي وعضو احتياطي. العضو الاحتياطي ليس له التصويت، الجمعيه تصوت بصوت واحد. الجمعيه تصوت بصوت واحد. فالعضو الثاني ملوش صوت وليس له وجود في اي لقاء ولا في اي حاجه، موجود احتياطي عشان لو الاساسي مات. ماشي؟ طيب فبيكلموا الناس بيقنعوا الناس ان هو اصلا ملوش حق التصويت يبقى ما يجيش بالمره، هو مش هيصوت. اذا صح هو صح مش هيصوت، لكن ده اسمه ايه؟ ده اجراء. ما هو يصوت ولا ما يصوتش ده ايه؟ دي لائحه اجرائيه جوه الاجراء. لكن الانعقاد هو انت انعقدت. ما في القانون تنعقد الجلسه الاول. الجلسه تنعقد بشروط، انعقاد الجلسه تنعقد ازاي؟ لما يحضروا الاثنين الجمعيه العموميه بتصوت، انعقدت الجلسه في اجراءات جوه، يقولوا الاجراء انتوا الاثنين صوت بصوت واحد. طب انت الثاني ده ملوش دور؟ لا ليه دور، يشاور زميله. مش الاثنين مسؤولين جمعيه ويشاور ويقول رايه وينقض اي حاجه، لكن عند مرحله التصويت صوتهم واحد. يتفقوا مع بعض هنقول موافقين ولا مش موافقين، اتفقوا يرفع صوت واحد. ده اجراء داخل الانعقاد. انت ما انعقدت يا سعاده الامين العام المحامي الدكتور المحامي، ما انعقدت. كلمني بالاجراء. لا. لو الاثنين اختلفوا يمشي الاصيل. لو الاثنين اختلفوا الاساسي كلامه اللي يمشي. ايوه هو كده. طيب انسحبت مشيت. الجماعه وقعوا في خطر ثاني، كانوا يخمموا محتاجين اصلا يقولوا دي جمعيه عموميه طريقه ولا مجلس اداره؟ قالوا نلجا للتصويت. نصوت اللي موافق على انها مجلس اداره يقول اللي موافق على جمعيه عموميه. هلك هذا مع نص يا ناس الخير. في اعراف وفي انت بتصوت على ايه؟ الاجراء باطل اصلا، تصوت على ايه؟ يعني بيقول لك دي لائحه ودستور وقانون، لو ما عندك في لائحتك دي ما انت اصلا في دي اللائحه بتاع الجامعات حاجات بسيطه يعني. لو ما عندك بترجع للاعراف.
كيف منطقيه تصوت على الاجراء اصلا؟ حاجه منصوصه معروفه، كيف تصوت؟ مرر تصويت وقال لك لا خلاص الاغلبيه من 11 ل1 اللي دي جمعيه، 11 ل10 اللي دي جمعيه. الصوت ال 11 اللي رجح الكفه كان مين؟ اخونا حمدي بشير اللي هو اصلا ما من حقه يحضر الاجتماع ده اصلا. يعني باطل في باطل في باطل في باطل، عد كده تمام زي ما انت عايز. مرر الامر. رفعت الجلسه بعد الصراحه وصلنا الخبر وابتدوا يجيزوا في لائحه، كانوا محضرين لائحه كده يعني اسوأ من اللي موجوده اصلا. وانا هنا يعني يؤلمني جدا الحزب النفسي الشديد يعني ان تلجأ السفاره يقول لك هنجيب خبير عشان يحط ده. هم مشكورين بتحركهم طبعا في اللي حاصل ده مسمى، لكن عار علينا. مش من قله الكفاءات ولا قله الناس القادره على ده لائحه يا اخي، احنا وديناها لطلبه الابتدائي. لكن من قصر وافسد اساء الينا. في الجلسه التاليه الجلسه طبعا ما تم اجازه المساله النظام عشان اجلوا الجلسه ليوم ثاني للمتابعه. برضه في الجلسه الثانيه برضه تجاهلوا جمعيه شباب السودان ولم يدعونا كالعاده يعني. وهنا ابتدت في جمعيات تاخذ مواقف في غلط. وانا في جمعيه ميلو، وانا الاستاذ عيسى جمعيه فرقه السلام والتنميه، اخونا الاستاذ محمد مصطفى الاصدقاء، ابتدت في الخطوط الحمراء كليه. دي غلط، الناس ابتدت تراجع نفسها، اخونا عبد الله جابر المستشار في ابتدت الناس تراجع الوضع. طبعا المساله كانت سريع ففي ناس برضه ممكن تكون مرت عليها بالصوت العالي يعني في ناس ممكن لا تدرك اللوائح القانونيه في حينها ويغلط وارد، لكن بس تدرك ارجع اصلح ما فيش مشكله. حصل ذلك اخذ الجلسه الثانيه ثاني برضه مشيت، لكن المره دي مشيت بطعم. قدمت طعم بالاجراء ومشيت انا واخونا مصطفى كمندوب اساسي ومندوب اصيل. مشينا احنا الاثنين على اساس هم شغالين في جمعيه عموميه طريقه، احنا قاعدين فيها اي نعم، لكن هم الجمعيه عموميه طريقه، احنا ماشيين احنا الاثنين لوائح. وخدنا الطعن بتاعنا وقدمناه. ونفس الطعن اللي قدمناه للمجلس في اليوم ده قدمناه للسفاره. الطعن متضمن ان احنا بنبطل الاجتماع الاولاني وما ترتب عليه اثاره